ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نحاول نشوفوا الدرس ديال لانتيغرال بالنسبة للناس ديال باك دو دوزيام اني باك ايكونومي. الوغ في هذا الدرس غنحاولوا نطرقوا لانتيغرال. داكور. دونك باش ناخذوا لانتيغرال خصنا نكونوا ضابطين مزيان لا فونكسيون بريميتيف. دونك الاخوان كنت خدمت معكم لا فونكسيون بريميتيف، غادي نحاولوا نشوفوا لا بروبريتي دو لانتيغرال. اون نوت لانتيغرال سي اي كنرمزوا ليه بحال هكا لانتيغرال دو ا بي اف دو اكس دي دو اكس. علاش كنكتبوا هاد دي دو اكس هذا؟ سيتادير لو فاريابل اللي كيكون عندنا هو اكس. داكور. من غير اكس كلهم دي سو سون دي كونستانت. Donc pour calculer de l'intégrale, on remplace f par la fonction primitive ديالها c'est f majuscule de x. وهنا كنديرو a b. وانا غادي ناخذ des exemples. Donc l'intégrale ديال f de x dx c'est f a b. On remplace في الاول كنرمبلاسي بهذه اللي الفوق f de b moins f de a. اذا هنا لاحظنا الا قلبنا هادو كيولي عندي موان، يعني الا درنا f دو ا موان اف دو بي يعني بحال كنكالكولي لانتيغرال ماشي من ا لبي، من بي لا. داكور. وهنا كاينه واحد لا بروبريتي غادي نهضر عليها، واحد لا بروبريتي. البروبريتي الاولى كتقول لنا لانتيغرال دو ا بي اف دو اكس دي دو اكس سي موان لانتيغرال ديال بي ا اف دو اكس دي دو اكس. اف دو اكس دي دو اكس يعني كاين بيناتهم واحد الموان. علاش؟ لان هذه كتساوي غونت اف دو بي اف كبيره د بي ناقص اف د ا، اما هذه كتساوي اف د ا ناقص اف دو بي. لا ريلاسيون اونتر اف دو بي موان اف دو ا اي اف دو ا موان اف دو بي سي موان. ضربنا في موان كن اكزومبل pour calculer l'intégrale i ou la i1 c'est l'intégrale de 1 de x au carré plus 2x d de x. on remplace هذه هي لا فونكسيون f de x كنرومبلاسيها باش كنرومبلاسيوها الاخوان بالبريميتيف ديالها. اذا ما فيها باس نجي لهنا ونشوف شنو هو البريميتيف ديال x au carré plus 2x. لو بريميتيف دو x au carré كنزيدو في الاس واحد كيعطينا x على بويسونس 3 sur 3، والبريميتيف د هذه عندها في الاس اس واحد كتولي 2x au carré sur 2. كنسامبليفي 2 مع 2 وهنا في لانتيغرال بين قوسين ما كناخذوش بلس الفا. دونك ملي كنسامبليفي كنلقى x au carré. داكور. دونك i1 شنو غادي تصبح؟ غنديرو اونتر دو كروشي x à la puissance 3 sur 3 plus x carré وهنا 1 2 c'est égal entre parenthèses هنا غنحسبوا f de 2. qu'est-ce que ça veut dire f de 2؟ c'est-à-dire هنا كنرومبلاسيو ب 2 كيعطينا 2 à la puissance 3 sur 3 plus 2 carré moins ندير entre parenthèses باش غنرومبلاسي هنا f de 1 c'est 1 à la puissance 3 sur 3 plus 1 au carré. 2 à la puissance 3 عندك نديروها هي 6. 2 à la puissance 3 c'est 2 fois 2 fois 2 il y a 8. D'accord. C'est-à-dire I1 c'est égal 8 sur 3 plus 4 moins هنا شنو كيعطينا 1 tiers plus 1. 1 à la puissance 2 c'est 1. ندخلوا الموان هنا كيعطينا 8 على 3 زائد 4 ناقص 1 على 3 ناقص 1. 8 على 3 ناقص 1 على 3 هي 7 على 3 و4 ناقص 1 هي 3. إلا درنا لو ميم دينوميناتور توحيد المقام كيعطينا 7 على 3 زائد 3 هي 9 على 3. 9 و 7 هي 16 على 3. دونك هذا هو لانتيغرال اي 1. غنزيدو واحد ليكزومبل واحد اخر في لانتيغرال. ناخذو مثلا اي 2 سي لانتيغرال دو 0 ln دو 2 دو ليكسبونونسيال اكس موان 1 بحال هكا دي 2 اكس. إلا بغينا نكالكولو لا دوزيام انتيغرال غادي نشرشي على لا فونكسيون بريميتيف ديال هادي. لا فونكسيون بريميتيف ديال او اكس سي او اكس اي لا فونكسيون بريميتيف ديال الكونستانت هي اكس. داكور. وكنديرو هنا 0 ln دو 2. اون رومبلاس في لا بروميير فوا بار ln 2 c'est-à-dire l'expo de ln 2 moins ln 2 ها هي اونتر بارونتيز. دونك هادي هي f de ln 2 moins كندير f de quoi؟ f de 0. f de 0 c'est l'exponentielle de 0 moins 0. l'expo de ln2 كيمشيو هادو بجوج كتعطينا ايكال 2 moins ln2 وهنا ما ننساوش moins 1. 2 moins 1 c'est 1 moins ln2 وهذه الاخوان هي لا فالور دو اي 2. داكور.
Alors غادي نشوفوا un autre exemple كيفاش كنديروا la relation de Charles pour calculer l'intégrale. La relation de Charles. فوقاش كنديروا la relation de Charles ملي كتكون عندي la valeur absolue. لاحظوا معايا pour calculer هاد l'intégrale نسميوها G دابا. G c'est l'intégrale de 1 3 de la valeur absolue x moins 2 d de x. Pour calculer l'intégrale خصنا نزولوا la valeur absolue. La valeur absolue ما غنجيوش غير هكاك ونزولوها. Donc غادي نديروا l'étude de signe de la valeur de la fonction existe à l'intérieur de la valeur absolue. Donc كلشي كيعرف معايا بان le signe de x moins 2 في l'intervalle 1 3 s'annule en 2. Qu'est-ce que ça veut dire s'annule en 2? من جبناه 2 كنديروا la résoudre de l'équation x moins 2 est égal 0, c'est-à-dire x est égal 2. هنا le même signe de a et le signe contraire, c'est-à-dire في l'intervalle 1 3 le signe de x moins 2 va changer. Alors كنجيو لهاد الجي هادي شوفوا معايا كيفاش غنكتب الجي. غنكتبها الجي سي لانتيغرال ما كنديروش من 1 ل 3 كنديرو من 1 ل 2 بلس لانتيغرال دو 2 ا 3. يعني درنا لا غولاسيون دو شارل بحال دخلنا ما بين 1 و 3 دخلنا واحد لو نومبر اللي هو 2 وكندير هنا لا فالور ابسولي ديالي اكس موان 2 دي اكس وهنا اكس موان 2 دي 2 اكس وكنرجعوا له الطابلو دو سين. دونك دون لانترفال 1 2 لو سين اي نيجاتيف سيتادير هادي نيجاتيف ماشي لا فالور ابسولي داكشي اللي كاين لداخل لا فالور ابسولي اي نيجاتيف وهنا عاود داكشي اللي لداخل في 2 3 او في 2 3 الي بوزيتيف. دونك هذه اللي نيجاتيف غنزول لا فالور ابسولي وكنضربو في ناقص كعطينا جي تيغال لانتيغرال 1 2 الا ضرب زولنا لا فالور ابسولي ضربنا في هذا الناقص كعطينا ناقص اكس زائد جوج وهنا دي 2 اكس بلس لانتيغرال دو 2 3 هنا غنزولو لا فالور ابسولي بلا ما نديرو حتى شي حاجه. دونك كتعطينا اكس موان 2 داكور x moins 2 دي 2 x. علاش؟ لان بوزيتيف ما ضربنا في والو ملي كتكون نيجاتيف كنضربو في ناقص. شنو هي الفونكسيون بريميتيف ديال ناقص x؟ هي ناقص x كاري على جوج والبريميتيف ديال 2 هي 2 x وهنا عندنا 1 2 بلس هنا عاود فونكسيون بريميتيف سي x كاري سور 2 موان 2 x وعندنا هنا 2 3. بور كالكولي غنجي لهادي نكالكوليها بوحدها هي الاولى ها هي. دونك باش نكالكوليها غنرومبلاسي ب 2 شنو غادي تعطينا؟ غادي تعطينا 2 carré c'est 4 مع هاد الموان موان 4 sur 2 plus 2 fois 2 c'est 4. دابا يلاه حسبنا f de 2 موان on remplace par 1 باش نكمل هادي on remplace par 1 غتعطينا moins 1 demi plus 2 fois 1 c'est 2. دونك احنا يلاه حسبنا الاولى دابا غادي نحسبوا هذه الثانيه اللي دورت عليها عود بالحمار. دونك هذه هي بلس نرومبلاسي ب 3 غتعطينا 3 carré sur 2 moins 2 fois 3 هي 6 وندير موان ونرومبلاسي ب 2 2 كاري سي 4 سور 2 سي 2 وهنا الا رومبلاسينا عطينا موان 4 داكور. دونك حنا حسبنا دابا مازال نكمل الكالكول ديالي. ناقص 4 على جوج هي ناقص جوج زيد عليها 4 هي جوج هذه الاولى ناقص هنا الا بغينا نكالكوليو هاد جوج هادي غنكتبها هي 4 على جوج 4 على جوج نقص منها 1 على جوج كتعطينا 3 على جوج الاخوان زائد هنا ما ننساوش عندنا 3 أس جوج هي 9 على جوج نزول الأخواص ناقص 6 وهنا إلا حسبنا هذه هي ناقص جوج مع هاد ناقص عطينا زائد جوج داكور. دونك دابا غادي ندير لو كالكول ديالي شوفوا معايا شنو غادي يعطيني. هنا جوج غنجيب عندها ناقص 6 وزائد جوج باش نحسب لي زونتي بوحديتهم ها هما وهنا عندي زائد 9 على جوج ناقص 3 على جوج. دونك لاحظوا معايا جوج ناقص 6 هي ناقص 4 ناقص 4 زائد جوج هي ناقص جوج ناقص جوج زائد إلا حسبنا هذه هي 6 على جوج 6 على جوج هي 3 نقص منها جوج كتعطينا 1 دونك جي إيت إيكال 1. دونك هذه هي لا فالور دو جي داكور. الور هادو الاخوان انا غادي نلوحهم لكم في الجروب في انتظار انه يوصل لكم الفيديو في اليوتيوب ان شاء الله. وفقكم الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.